وحكيم لسه ما ظهرش بدور؟ لا لسه يا حاج. هو كويس؟ اه الحمد لله زي الفل. مستغرب مش فاهم كيف يعرف اني فكت من الغيبوبه وما يجليش. اول مره يبقى مش جدع مش تمام مش صاحب صاحب. معلش يا حاج الغايب حجته معاه. اسمع يا بدور قولي له صلاح زعلان منك. حاضر حاضر يا حاج حاضر.